من طلبة النادي محمد عادل المظفر بوري. الدرجة الثانية في الخطابة من طلبة النادي محمد سعيد الولائي. الدرجة الثالثة في الخطابة من طلبة النادي محمد غفران شارستي. الدرجة الأولى في الخطابة من طلبة الأدب محمد أحمد مظفر نبري. الدرجة الثانية في الخطابة من طلبة الأدب محمد أخلاق نور. الدرجة الثالثة في الخطابة من طلبة الأدب عبد الرحمن لالوي. الدرجة الأولى في الصحافة من طلبة الأدب محمد معاوية الموت. الدرجة الثانية من طلبة الأدب محمد عبد الله. الدرجة الثالثة في الصحافة من طلبة الأدب محمد أخلاق البانكوي. الدرجة الأولى في الصحافة من طلبة الأدب محمد أحمد مظفر نبري. وبعد نشكر جميع الأساتذة وجميع الأصدقاء، خصوصا نشكر جميع الأساتذة لإلقاء الخطاب والتبصرة والنصيحة. يا أيها الأصدقاء، إن هذه النصيحة نصيحة مفيدة تنهض بنا في